ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. هذا الدعاء الله عز وجل أوجد وسطره في القرآن. ليش؟ عشان نقرأ بس هذه الآية والدعاء وش صار لموسى في مدين بس للتسلية وزيادة حسنات؟ لا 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 لا. الله عز وجل يقول ما في أفضل من إن الإنسان يتقرب إلى الله بكلام الله. عشان كذا لما سطرها في القرآن قال خذ هذه الآية، خذ هذه الدعوة وخليها معك في حياتك، في سجودك، في أوقات الإجابة. إيش اللي صار لموسى عليه السلام لما قالها؟ اتزوج، جاته وظيفة، جاله بيت، جاله الأمان، جاله الخير. أنا شخصيا أعرف واحد حافظ على هذه الدعوة، ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، وهذا الكلام وهذا الدعاء موجود في كلام الله في سورة القصص. توظف، تزوج، زانت أموره، أشياء كثير في حياته تيسرت، حتى اللي حوله كانوا مصدومين من حاجات تيسرت معاه كانت في نظرهم مستحيلة، فكها الله بفضله ثم بهذه الدعوة ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. طيب أنا بقول لكم، أنا من الناس اللي الحمد لله شفت أثرها في حياتي في أمور كثير، اللهم لك الحمد. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، والله حتى الحرف في القرآن ما جاء من فراغ، فكيف بالدعوة؟ الله يقول لك خذها، فيها تيسير وفيها توفيق. وضرب لنا مثال موسى عليه السلام في القرآن، فضرب لنا مثال موسى عليه السلام في القرآن مع رحلته مع الدعاء هذا، عشان يقول ترى في ناس يحتاجون لزواج، في ناس يحتاجون لوظيفة، في ناس يحتاجون لأمان واستقرار، في ناس يحتاجون لبيت. عشان كذا قل لك خذ هذه الدعوة معك، ويقينا هتتغير حياتك للأفضل بإذن الله. ويكفي إن التحفيز هذا من الله. طيب بعلمكم على سر، وأول مرة أقوله، ما بتكلم في التفاصيل لكن الخلاصة. البيت اللي أنا فيه بفضل الله، ثم هذا الذكر اللي أنا تمسكت فيه وحافظت عليه يقينا، لأني أعرف إن الله ما يقول حاجة إلا من وراها مصلحة لنا وفيها خير. خذها يقينا إنه حتتيسر معاي لما أنا أقول هذا الشيء، لأن الله قاله، وإذا قال الله بطل كل قول أمام قال الله، وعد الله لا يخلف الله وعده، ومن أصدق من الله حديثا. لما التزمت بالذكر هذا ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، اللهم لك الحمد، وصلت لهذا البيت اللي أنا فيه. وأمور كثير ما بتكلم فيها لكن الله قالها، يعني تمسك فيها وخذها، فيها خير وفيها أبواب رزق وفيها أشياء ما تخطر على بالك. وش تنتظر؟ ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. قلتها طيب ما صار شيء، حيصير يقينا وثقة في الله. يا أخي الله قالها يعني حيصير. متى؟ هذه ما تخصصك، هذا من اختصاص الإله. أنت عليك إنك تقولها، بس النتائج مش عليك، هيجيبها الله لك. بس لا تستعجل، الله قال فلا تستعجلون، هيعطيك بس لا تستعجل.